السلام عليكم الخوت، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم في vlog جديد في واحد البلاد اللي هي جديده، هي مدينه الدولة ديال تركيا. انا حاليا كنتواجد في اسطنبول، ودابا انا حاليا انا في هاد البلاصة كيقولوها لاليلي، هي واحد البلاصة اللي هي زوينة وسياحيه. هذا هو الجامع ديال لاليلي اللي معروف، وكيقولوا بان ولده هو ولد. هذا هو الجامع اللي معروف هنا في لاليلي، الجامع ديال هذه المنطقة هذه. ايوا راه معروف، وهذا الجامع هذا راه معروف هنا في لاليلي. راه اي واحد قلتي لي غير هذا الجامع ديال لاليلي يجيبك حتى لهنايا، مشهور بزاف. المهم خليكم معايا، انا دابا غادي ندوركم شي شوية وغادي نوريكم الشوارع ديال هذه البلاصة هذه كيفاش دايره. المهم هذه دابا راه 11 ديال الليل، وانتم كتشوفوا الشوارع من هنايا كدوزو. كاين الا بغيتي دوزو من هنايا عطا الله زعما ما يتشاف. كاين les restos، كاين les hôtels، البلاصة دي كاملة سياحية. واول حاجة يمكن لكم ديرو هي اذا كنتو جايبين معكم فلوس تصرفوهم كاش، اول حاجة ديروها غتحتاجوهم وتاخذوا carte SIM. ها هو الجامع اللي وريتكم. الصراحة الناس كيدخلوا ليه قلال ماشي بزاف. احنا غاديين دابا غادي نهبطوا شي شوية. كاين اللي كاينين الناس كيتمشاو واخا الليل، بعد عاوتاني راه كاين الصاد، الصاد بزاف. يعني الناس هنا تقريبا راه على طول النهار كيبقاو خارجين، على طول النهار الصراحة كيبقاو خارجين. ها انتم كاين les hôtels هنايا، في اي بلاصة كاين اوتيل، المواصلات موجودين، كاين المترو، كاين بحال هكا ديال resto. بغيتي les restos de luxe الصراحة تلقاوهم، بغيتي les restos عاديين تلقاوهم، اي حاجة يمكن لكم تلقاوها. ها انتم الخوت عاوتاني كاين واحد الجامع واحد اخر. انا الصراحة ما تلفوش. ها انتم عاوتاني هنايا كتلقاو des restos. ها انتم فين ما مشيتو كتلقاو resto ولا جوج فين ما مشيتو. غير هنا الناس شي شوية راهم agressifs، واحد شي شوية ماشي agressifs كاع، mais ما كيضحكوش. عاوتاني كلشي وال budget ديالو، فهمتيني؟ فين ما مشيتي خاصك نعطيك مثال par exemple. هذاك كاين هنا فين يمكن لكم تصرفوا فلوس، تصرفوا هنايا. انتم الناس مازالين خارجين. ها هو اوتيل كاين هنايا، لوطيل اخر. انتم فين ما مشيتو انتم داكشي بحال قلتي type européen، فهمتيني؟ بحال قلتي type européen، شوية type européen. Одно фото можете сделать? ما صورتش، لقى شي واحد السيدة مسكينه، واحد السيدة مسكينه بوحديها دايزه من كازاخستان، قالت لي صورني وصورتها، الله يعمرها دار. ومسكينه معايا ما كتعرفش l'anglais، قالت لي спасибо بالروسيه. دابا بحال زعما انا اجنبي، قالت لي спасибо زعما ماشي زعما thank you ولا شي حاجة. واه كلها مسكين. وهذا انا كيف ما وريتكم، ها نتوما هما les restos، ها نتوما نوريكم عالم اخر عاوتاني. فهمتيني؟ عاوتاني كاين بلايص هنايا ديال بحال هكا les restos، كتمشيو هنا عاوتاني كاين les restos، كاين les restos à gogo هنايا، les taxis الا بغيتيو. ولكن ما كنصحكمش ب les taxis، كنصحكم انكم تشدوا المترو، ها هو تصايبوا la carte ديال المترو. غدا ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تصايبوا la carte ديال المترو. وعندكم هاد la carte ديال المترو الصراحة يمكن لكم تمشيو في ال tunnel هذاك الاحمر، يمكن لكم تمشيو في ال TGV، يمكن لكم تمشيو في بزاف ديال الحوايج، يمكن لكم تشدوا بها حتى ال ferry وبثمن مناسب. بالنسبة للكاش ها انتم الخوت هنا راه ما تحنسروش، في اي بلاصة يمكن لكم. تجبدوا الفلوس. غير نتوما سيروا سولوا على la banque ديالكم، على ال dotation ديالكم، شحال كيقطعوا لكم. وهذه الخوت اش يقولوا ليها، l'université ديال اسطنبول راه كبيره، واخا تبان لكم محشره، ولكن راه من les universités اللي هما كبار ومعروفين، وراه كبيره، مازال شاده حتى البلاصة ليها، فهمتوا؟ هانتوما كيف ما وريتكم، ها هي مازال البلايص ديال الماكله. فين ما مشيتو تاكلوا الخوت، فين ما مشيتو. غير نتوما وثاني حاولوا سميتو تشطروا على راسكم، ماشي غير فين ما جلستو، ماشي اي بلاصة جلستو فيها صافي. راه كاين شي بلايص بحال دابا حنايا قبيلة كلينا ب 300 ديال الدولار، pardon، كلينا ب 300 ديال الليره، في الاخر مشينا لقيناها 100 ليره، يعني même pas 50 درهم، فهمتوا؟ ها هو المترو اللي قلت لكم، المترو الصراحة ناضي. ها انتم كيف ما وريتكم، ها انتم كاين هنايا الا بغيتو par exemple تشريو شي لعيبة بحال هكا، ها انتم كاين les restos هنا عاوتاني، فين ما مشيتو كاين les restos. حنا غادي نهبطو مازال لتحت. Onu araya alsın. حنا غادي نهبطو مازال لتحت. ها انتم عاوتاني هنا راه كاينين شي بلايص بحال الشكل ديال المغرب، ها بوتيكات صغار كيبيعوا قصاريات صغار، فهمتوا؟ مولدوفا كيتشينوف. دابا هادشي راه كنصور لكم انا غير عشوائي، لحقاش خرجت على غفله. كاين شي حوانت، ها نتوما شتي، كاين شي حوايج بحال المغرب، par exemple الحوانات هادو كيبيعوا pièces، هي بحال قلتي européen mais en même temps شعبية شي شويه، فهمتوني؟ هانتوما les restos عاوتاني، les hôtels، يعني هادشي ما كيتقاداش، فهمتيني؟ كاينين الناس من مناطق بزاف اللي كيجيو الصراحة يدوروا ويكتشفوا المناطق وهذه. انتم كاين شي شوارع راه بحال l'Europe، زعما راه كتحس براسك بحال l'Europe. انت راه هو mon ami كيجري ما هز الدنيا هم. حنا دابا غادي نهبطو مازال تحت. راه مازال كنصور دابا، راه بحال كتساراو معايا، فهمتوني؟ دابا نتوما كنساريكم. راه تقريبا دابا الناس راه كيسدوا دابا، راه ما بغيتش ندخل لكم تما لقاش كلشي ساد. دابا غادي نجي ندخل هنايا. واحد الدري من كازاخستان عاوتاني، كاينين الناس من كازاخستان بزاف. سولتو على ديك زراعة الشعر، مثلا باغي ندير زراعة الشعر، وقال لي راه زعما راه شي حاجه مزيان، فهمتيني؟ كبرنا، الشعر مازال كيخوا ولا كيخوا، خاصنا نحلقوا على راسنا شي شويه. انتوما هادي راه دزت ليها قبيله. انتوما داك الطرام راه داير بحال الشكل ديال الطرام ديال اللي عندنا في كازا والرباط. ها السكة ديالو، ها السكة ديالو. وكيف ما قلت لكم، فين ما مشيتو يمكن لكم تصرفوا فلوس، ما ديروش كل الغلطة اللي درت انايا، ديت معايا فلوس. ما ديروش هاد الغلطة هادي، ما ديروهاش. ها هو الطرام دايز، ها هو الطرام دايز بحال الشكل ديال الرباط وكازا. وهادي هاد الهبطه هادي بدينا نهبطو، نزيد لكم شي شوية باش ندخل بحالي، راني عييت. الناس راه مازال خارجين، لقاش راه مازال الصهد، الناس كيخرجوا كيدوروا كيحوسوا شي شويه. انتوما الطرام بحال الشكل ديال كازا، يعني الصراحة الدراري انا يلا هذا هو النهار الاول ديالي وحسيت براسي بحال تادابطيت هنايا، يعني فهمتي؟ ها هو دابا كاين هنا بحال الكيوسك، وكاين هذا هنايا بحال دابا هنايا في هاد البلاصة هادي هنايا يدخل هذا كيبيع السيميت. مرحبا، هذا السيميت سالا، خديت من عنده قبيلة، ولكن كان شي شوية سميتو، كان شي شوية بحال قلتي. بحال قلتي كان كارم شي شويه. خذوه الصباح نتوما، ما تاخذوش بالعشيه. هو مول الكبال، مول الكبال حتى هو راه كيبيع داك البندق وداك التمشيات. عندك هاد البلاصة هادي الا بغيتو تهبطوا ليها خاصكم تهبطوا ليها بالليل، الصباح كيكون البحر كيكون هذيك. يعني كيف ما قلت لكم الناس راه مازالين خارجين. وها انتم يعني بلاصة الماكله، ديما قلبوا على بلاصة الماكله، شي بلايص يكونوا بحال هاد البلايص ديال الماكله، بحال هادو ديال بحال قلتي كباب وهادي وهذا. بقاو تمشيو لهاد البلايص هادو تيكونوا رخاص بزاف. كيف ما قلت لكم راه كاين شي حوايج بحال شكل المغرب. ها انتم بنادم كيبيع ال pièces هنايا، فهمتوا؟ احنا نساينو الطرام دابا يدوز باش غادي نقطعو ان شاء الله. ها انتم الناس راه خاصكم تعرفوا من كتقطعوا، قطعوا من ديك البلاصه، ما تقطعوش من شي بلاصة زعما هكاك عشوائي، حقاش هنا راه يدوز زعما ما كاينش يما رحميني. ها هي دابا هاد البلاصة ديال غادي نهبطوا فيها دابا. راه الصراحة راه عاد كنحفظ في الزناقي وكنحفظ في البلايص، وان شاء الله دابا هاد المشية اللي جيت ليها شجعتني ان المرة الجاية نجي راسي ان شاء الله، نجي عاوتاني. هاد البلاصة ديال كان كيبيعوا فيها ال réclame الصباح، دابا راه ساده، دابا راه تيسدوا يمشيو بحالهم ينعسوا، راه عياو، راه من قبيلة هما كيبرحوا. وحنا كنهبطوا هاكم. هاد اللي قلت لكم دابا المواصلات راه ما كيحبسوش. هي الصراحة اسطنبول راها sécurisée، راه sécurisée بزاف، ولكن ماشي تسمع sécurisée يعني تحال وما لا. انا دابا راه شاد التليفون واحد اجنبي، يجي شي واحد نعطي لمو شي كروشي ما نتفاكش معاه، فهمتي الخوت؟ كاين هاد البلاصة هادي نيشان دزت منها الصراحه، واقيلا غادي نقد ندوز البلاصة فين ساكن نيشان، mais ما غاديش ندوز منها، غنكمل ديك الطريق اللي جيت منها. ها نتوما الخوت يعني des boutiques دابا راهم سادين، كاينين شي boutiques اللي مازالين حالين، شي boutiques اللي سادين، ولكن حنا نكملوا، حنا ما سوقناش. كيف ما قلت لكم انتم الابناك كاينين فين ما مشيتو، فين ما مشيتو. ها انتم كيقبلوا كاع les types ديال les cartes، فيزا، ماستر كارد، كلشي. انت غير خدم على راسك في البلاد، جمع صريف واخا تكون كتشد 3000 درهم، جمع الصرف ديالك، جمع مع راسك واجي تسالى، متبقاش جالس هي في قهوه. هذا قال، هذا فعل، هذا قال، هذا مشى للطاليان، هذا دار، هذا جمع فلوس، خدم على روحك واجي سير تسارى. انا راه صحابكم عندي الفلوس، راه ما عندي حتى شي زفت. انا ها انتم هاد البلايص هادو واقيلا اجي ندخلو. انا غادي نرجع للرباط غنبعد على هادشي. هذا 182 ليرة، يعني فيه ال pistache، فيه هادشي كامل، فيه هذا، فيه اللوز، يعني 182 ليرة. ما حاسبش مزيان، ولكن غادي يكون ديك شحال كاع، واحد 60 درهم ما كاملاش. هذا 995، هذا غادي يكون واحد 200 درهم هنايا، دابا واحد 200 درهم، ولكن ça vaut la peine. شوف شنو فيه، فيه ال pistache، فيه Turkish delight. Official offer. يعني هذا Ottoman coffee، Ottoman coffee، يعني غادي نشوفوا Ottoman coffee بشحال. Sorry، كما قلت لكم راه بنادم راه شي شوية agressif هنا. هادي كدير ال ménage، خليتها دوز، دازت فيا وزادت. 240 ليرة. تبان لي غادي ندي هاد اللعيبة هادي، غادي نديها. Please, how much in euros? Hangisi abi? هادي بحال الا قلتي 7 ديال الاورو، فهمتي؟ هادي حتى هي 7 ديال الاورو، هادي 7 ديال الاورو، كلهم هادو 7 ديال الاورو تقريبا. هادي هي اللي واقيلا غادي ناخذ هادي 7 ديال الاورو. قهوة pre-workout مزيان، ونقدر ناخذ واقيلا حتى هادي حتى هي مزيان. المهم دابا راه خديت فكرة، ديك القهوة اللي واقيلا غادي ناخذها غالبا ناخذها 7 ديال الاورو، مزيانه. ها انتم كيف ما قلت لكم، ها انتم هذا ديال بحال الا قلتي الذرة، هذا ما فيه اللي ياكل الصراحة، حتى الغدا وناخذها. سمعتوا الخوت كيف ما قلت لكم، ها انتم بحال دابا كاينين شي حوايج بحال الشكل ديال المغرب، فهمتي؟ بحال الشكل ديال المغرب، يعني مازال ما كاين بنادم هنا كيبيع البياس وهادي بياس وهادي، فهمتي؟ هما الناس واقيلا هادو touristes عندكم الخوت. تخيلوا معايا كيف ما قلت لكم، كلينا قبيلة ب 300 ديال الليره، جينا لهنا كيدير كباب مفرقع واعر، يلا 100 يلا 150، بحال قلت واحد 30 درهم par exemple. والحماق هذا، الواحد ما يتسرعش، يبقى يشوف هنا وهنا وهنا، فهمتي؟ عادي عادي يقلب على الحاجة. كيف ما قلت لكم، ها انتم كاين pièces هنا، الناس كيتشريو pièces، ولكن ماشي شي حاجة اللي هي d'origine، mais ça vaut la peine. زعما الواحد حنا واخا هنا ماشي d'origine، كاين le choix ديال الحوايج، كاين les polos، الصراحة كاين les polos بزاف. ها انتم شتي كاينين باش ما بغيتو. ها انتم الدراري، يعني الا بغيتو تسهراو مع راساتكم، ها انتم دابا كيف ما قلت لكم الناس كيسدوا دابا، فهمتوني؟ هما هذيك ديال اللي كيبيعوا زعما الحلوة وداك الشيء ديالهم les sucreries، الحلاوه، هما كاينين موجودين. عاوتاني هنا كاينين البلايص ديال الماكله، فين ما مشيتي كاين بلايص الماكلة فين تاكلوا. كيف ما قلت لكم الخوت، ما عمر الا زعما ال budget ديالكم كان قليل، بقاو تمشيو لهاد البلايص هادو. ها هما هاد البلايص، ها هما البلايص بخير. ها انتم 200، واو واو واو، تبارك الله تبارك الله. يعني ال budget ديالكم زعما 240 تاكل مزيان، تاكل بخير. دابا الدراري كيف ما قلت لكم، دابا انا هذا هو اول نهار ديالي هنايا، غادي نحاول ما نغودرش بزاف، غنمشي حتى لتماك وغادي نطلع باش نرجع ان شاء الله للبلاصه فين ساكن، باش نتوقد شي شوية نعاس، غنفيق ان شاء الله الصباح نوض ندير des activités. طالما يدار باش الواحد غير ناعس. هو واحد الحاجة الخوت، بالنسبة للدراري اللي مسافرين بوحديهم، راه كاينين شي وجوه الشرع، ماشي وجوه الشرع ديال الدراري، لا لا لا، لا. وجوه الشرع ديال البنات. يعني راه كاينين المغربيات، كاينين من مختلف الجنسيات، فهمتي؟ راه تجي وتهضر معاك وهادي وهذا، هي راه دايرة بلانا. حذاري من هادشي. الدري خليك نقي، يعني اجي ما كاين لا دريات لا والو، جيت لا تعرف على البنات، تعرف على البنات، بنات دارهم هنا حتى هما باغيين يتلاقاو، باغيين يدوزوا لنا وقيته زوينة، يتساراو، تسارى معاهم، خذ صداقات، هما تعرف شي نهار يجيب الله التيسير شي بنت الناس. واخا وكيما قلت لكم راه شاد التليفون، واخا تقول لي راه الكاميرات في اي بلاصة، شي واحد يقرب ليا نعطي ليمو. بلاتي نحبس الفيديو بلاتي. هانتوما الناس من جميع الجنسيات، هانتوما يعني الناس تبارك الله كبار في سميتو في السن ومازالين العشرة بيناتهم كيخرجوا. خدنا حالفه على شي واحد. ها انتم، كيف ما قلت لك، راه هاد البلاصه انت شوف بحال الشكل ديال المغاربه، بلاصة كيبيعوا فيها ال pièces خارج على برا بحال المغرب. ولكن واخا هكاك، واخا داكشي ماشي original، هذا choix كاين، راه كنقولها وكنكررها، كنقولها وكنكررها، le choix كاين في المغرب، ما كاينش le choix صراحه. ها انتم كاين الكاملوط. Bon، هادشي ما كنشجعش، ما كنقول لكمش بان السلعة ديال تركيا سلعه زوينه، لا، حتى هي راه c'est de la merde، ولكن كاين le choix. ها انتم نعطيكم ها مثال، بحال دابا هادو بولوات، هادو بولو ديال تركيا، فهمتي؟ Mais راه كاين le choix، ها انتم كاين le choix هنايا، كاين le choix. البوليس في كل وقيته كيدوز، البوليس في كل وقيته كيدوز. ايوا يعني راه الا وقعت شي حاجه، راه وقعت شي شفرة ولا شي لعيبه، وعلى ما عاودوا لي دابا، انا مازال ما مشيتش دوك البلايص، انا عاد نكتشفهم، تقسيم و سميتو ميدان قاسمي. يعني واخا كاع دوك البلايص كيوقعوا فيهم دوك المشاكل، البوليس كي intervenir ديك الساعه. هانتوما هذا راه اوبر، شتي اوبر طاكسي قداش؟ تلاقيت مع واحد الناس، واحد ال groupe دابا ديال كازاخستان، وقالوا لي زعما واش كتصور واش هادي، قلت لهم انا راه من المغرب. قالوا لنا حنا هما الناس ديال كازاخستان، عالم كازاخستان اوزبكستان، دراوش مساكن، يعني دراوش هما، ما هما تواركا، ما هما des asiatiques. ولا جينا نشوفوا راه التواركا ديال الصح راه هما كازاخستان، هما دوك عينهم مجبدين، فهمتوني؟ وقالوا لي زعما واش كدير vlog وهادي، قلت لهم لا، انا غير كنصور وهادي. لقاش دابا راه كيف ما قلت لكم ما كنحاولش نسمي راسي انا vlogger، لقاش يلاه كنت كنتعلم ومازال عندي مشكل، يعني ما كنبغيش نصور بنادم، كنبغي كنصور هادشي عشوائي. ها انتم الناس في ال restaurant كيضربوا البيره، هادو تواركا كيضربوا la bière، يعني هنا واحد الحياة زعما معتدلة لواحد الدرجه في الشكل. هادي كتجي من هنايا، كدوز من هنايا نيشان. انا واقيلا من هنا غادي ندوز للبلاصه فين ساكن، صافي. بحال سمعت الطرب الاندلسي ولا كذبت، واقيلا غير الارابيسك داك. وها انتم دابا المحل ديال ال pièces، دابا راه 12 الليل ومازال كيبيع. ايوا هما تبيعوا وتشاراو، حنا غادي نرجعوا بحالنا. حنا راه عينا اخويا، عينا الصراحه، راه 4 السوايع ديال الطريق. وعاد كلينا غير واحد الماكلة عادية ديال الطيارة ديال لارام، راكم عارفينها. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. دابا راه من هنا غادي نرجع بحالي، صافي. ها انتم les hôtels، في كل بلاصة كاين اوتيل، يعني كاينين les familles، كاين اللي جاي بوحديه، كاين اللي مع صاحبتو، يعني كاين الناس عايشين الحياه. و les célibataires بحالو بحالي حتى انايا، راه من حقه انه يشري تا هو بيي ويخدم ويتسارى مع راسو. بحال واحد العربي دابا قبيلة، واحد السوري، قال لي واش جيتي لوحدك؟ قلت له اه. قال لي الله يكون في عونك. علاش مالي اخويا؟ الله يكون في عوني، مالي؟ انا بخير، كنتسارى هادي، كان غادي وكنتلاقى مع الناس بخير. هانتوما الخارج، انا بصنداله دابا الصهد. انا رجعت دابا لذاك الجامع اللي وريتكم، ها هو الجامع اللي وريتكم. صافي دوره خفيفة ظريفه، دوره خفيفة ظريفه. هانتوما احنا رجعنا ديك البلاصة ديالنا كيف ما وريتكم في الاول. احنا هنايا الدراري الا جيتو ديما passeport، ديما les passeports ديالكم، نعاودها ونكررها، الا جيتو ديما les passeports ديالكم، جيبوا les passeports ديالكم، خرجوهم. البوليس الا شدك هنا شد معاك الزكير. هادشي اللي راه قبيلة كنت بغيت نخرج معايا غير واحد التصويره في التليفون وهادي، قال لي لا، قال لي سير خرج، قال لي سير خرج ال passeport ديالك ديه معاك، ديه معاك. انا هاد البلاصة هي فين ساكنها الخوت، راه هي تماك تحت. انا غادي نوريها لكم شوية. تماك بان ليا بحال كاين شي parc تماك، حنا غادي نمشيو نشوفوا هاد ال parc، نشوفوا شنو كاين فيه. هذه هي البلدية ديال اسطنبول، هنا فين كلشي مجموع. راه تركيا الطريق سميتها ال drapeau ديالها، يعني هذه هي البلدية ديالهم. المهم انا نقدر نقطع الخوت دابا. هانتوما كيف ما قلت لكم الناس مازالين خارجين. ها هو الجامع كاين هنايا، الجامع راه تاريخ كبير هذا الجامع هذا. غادي نشوفوا على هذا الجامع هذا. انت سليمانية Koruma Alanı، سليماني Conservation Area. يعني قال لك World Heritage Site is a place that is inscribed by the UNESCO. هذا في سميتها في 1972 دخل هادشي ديال اليونسكو، يعني شي حاجة اللي هي جي زادي كامي في خاصني كاينش هنا قال لك اسيدي this mosque was dedicated to one of the princes of سليمان. يعني هاد الجامع هذا تهدى لوحده من les princes ديال سليمان هودايديون. هاد الشهزاد مهمد هو الاب ديال سليمان القانوني. حنا يعني was born مسكين، يعني تزاد في 1521 ومات في 1543. Sinan was building it for Suleiman but experiment with the weight of the dome. Come. C'est très intéressant هذا. قلبوا على هذا شهزادي mosque and complex، يعني حريم السلطان تفرجتوا فيه 100,000 عام وخاصكم تعرفوا الحقيقة ديالو. ها انتم التيتيس التركي دايز او ما مسوقينش، يعني ما جايبين الدنيا اخبار. يعني هنايا كاين واحد ال parc. المهم انا دابا مغامر وصافي، ما عرفناش شنو كاين الصراحة. parc زوين هذا، parc زوين. باللي في الصباح اللي غادي يكون زوين الصراحة. راه واحد شاد التليفون ديالو، وحدين جالسين. هذا ما عرفت شنو هو، واش تابع للجامع ولا لا. غدا غادي نبحث عليه، mais غالبا هنايا الناس داخلين سوق راسهم، فهمتي، ما يوقع والو. يلا الخوت انا غادي نعوج بحالي. كيف ما قلت لكم هذه هي البلدية ديال اسطنبول. انا دابا قاطع عاوتاني باش ندخل بحالي، والاغلبيه ديال الناس من كازاخستان بزاف اللي مسافرين هذا العام هذا لهنا لتركيا. قال لك الحكم للشعب، اننا نحترم لمواطنينا الذين استشهدوا اثناء محاولة انقلاب الذي حدثت في 15 يوليو حين وقفوا في وجه من استهدفوا الارادة الوطنية. يعني كيستشهدوا هاد الناس هادو كاملين استشهدوا، كاملين ماتوا شهداء في ذاك الانقلاب اللي وقع. ها انتم، هادي عاوتاني تابعه للبلديه ديال اسطنبول. انتم واحد ال building اللي هو كبير، راه هو عندهم الصويره ديال اتاتورك، ما كتبانش مع الضوء. انا كتبان لي الصراحة ملي كندير الفيديو ما كتبانش. وليت كنزعم شي شويه، كنمشي كنتمشى شويه ديال نخرج على اسطنبول كيبان ليا يعني. وهذه كانت عندها علاقة بهذاك الانقلاب اللي وقع في 16 يوليو ديال 2015. قال لك زعما هاد الناس كانوا كيتوضاو، كانوا كيوجدوا يصليو وماتوا شهداء في الانقلاب العسكري. رجعنا نصب 15 يوليو. إن الخونة الذين بادروا الانقلاب في ليلة 15 يوليو احتلوا بلدية اسطنبول الكبرى، أطلقوا الرصاص على المبنى الذي اختبأوا فيه على الشعب المدافع عن وطنه. يعني وقال لك أثناء مشاهدة تسجيلات الأمن المرئية للشهداء والمدافعين تم العثور على هذه اللحظات التي سجلنا التاريخ. يعني هذا الشيء عنده علاقة بالانقلاب اللي وقع في 2015. تلاقيت مسكين واحد الدري من وجده، واحد السيد من وجده، المهم في هذيك الخمسينات من العمر ديالو. مورايا السلام وهذا، ومسكين على نيتو قال لي راه ما بغيتش نزعجهم. قلت له راه تماثيل هذوك، كاينين الناس مساكن نيه. هذا الصراحة شفتو بوحدي، واش كيتسارى بوحدي ولا ما نعرف. يعني كيف ما قلت لكم، يعني راه الناس عايشين حياتها، حتى عندهم مسوق الاخر. كدوز من الجرده كتلقى الناس كاع كيسكروا ولا كيشربوا، ما كيقربوش ليك. الصراحة راه بخير بخير هنايا. وراك دابا غادي نهبط للبلاصه فين انا ساكن، فين غادي ندوز انا هاد ال10 ايام هادي ان شاء الله. نحيدو الروتين ديال الخدمه، والبنادم مرة مرة خاصو يدير خريجات بحال هكا. تركيا حتى هي راه زوينه، راه عطا الله فين تمشي، عطا الله فين تمشي الخوت. هانتوما بلاصة زوينه، حي بخير، ما في لا صداع لا والو. يعني تخرج، وكيف ما قلت لكم انا نفضل واحد الحاجه. هانتم كيف ما قلت لكم الخوت، ما عمركم تحنسوا. ها انتم البلايص ديال ملي تخرج الكاش. موجوده. واحد السيد تلاقيته خدام في البنك الشعبي، قال لي ال ATP وهذا وهذا، مازال ما كنفهمش انا في داك الشيء. قال لي حتى الغدا ويشرح لي مزيان. ها انتم يعني هنا هادشي راه محسوب على البلدية ديال اسطنبول حتى هي، ها هي belediyesi. ها انتم عندكم بحال هكا هنايا عندكم كاع les visas. يعني الا عندكم ال CIH غادي دير ديك ديال dotation تحيدها ويخرج لك. نتوما خاصكم تعرفوا شحال غادي يديو لكم. انا اللي عارف وقيلا كيديو في كل transaction، كل retrait راه كيديو لك 30 درهم. ها انتم الخوت، ماستر كارد، فيزا، كلشي كلشي. ودابا الخوت هادشي يلاه كيدخل لهاد البلاصة فين ساكن، لقيت واحد الرباعه ديال الصبنيول، واحد جوج ديال الصبنيوليات وواحد خينا مسافر معاهم، وكيدابزوا على 15 ديال الاورو، وحده طاحت ليها. وهاد الصبنيول راه بزاف والله تا بزاف، بالله فرعوا لي راسي. قلت لهم buenas tardes، هادي qué tal؟ قال لي de dónde eres؟ Eres de España؟ قلت ليه no، قلت ليه casi de España، قلت له زعما تقريبا من اسبانيا، راه من المغرب ولكن حسبوني اسبانيولي ماشي مشكل. الخوت نتمنى ان هذا الفيديو ده ينال الاعجاب ديالكم. يلا ها هو الجامع كيبان من هنايا، ها انتم الجامع كيبان من هنايا، داكشي واعر. يلا الخوت انا نمشي نضربها بواحد النعسه ونتوقد لكم، وغدا ان شاء الله ندير لكم فيديو يكون جديد احسن من هذا الفيديو هذا. وفي les commentaires الخوت قولوا لي شنو ندير، فهمتوني؟ راه باغي نحسن الجودة ديال les vlogs، المونتاج وهادي كامل، هادشي كامل. صافي الخوت، يلا peace عليكم.